يا جماعه معاكم الاكيل وجايلكم اقوى تحدي مع النجوم الشعبيه. النجم الكبير ياسر والنجم الكبير ريما. سمعهم يا ياسر، الجمهور هو اللي هيحكم. كنت نجمة في السماء سرحان على طول معاكي، سكت جوا قلبنا بنزف من غير هواكي. قلت ليه بتحبيني انت بجد قتلتيني، قلت ليه بتحبيني انت بجد قتلتيني. سمعهم يا ريما. ثواني يا ياسر، ثواني. سمعهم يا نجم ابراهيم. الجمهور هو اللي هيحكم على الاثنين. غني يا ريما. يابا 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 يابا، نصيحة مني لحضرتك هتنفعك في دنيتك مهما عليت ولا بقيت. اوعى الغرور يجي يمتك لا يبهدلك ويموتك. فرعون ده بقى عمل ايه؟ هتشوف مصير